شركات الاتصالات السورية فضحتونا قدام الأجانب. نازل على الشام سايح خليجي قام حلف هو طالع لعنا ما عاد بقى يجي، وقال لأنه بالشام ما في انترنت، وقال إنه بتحس حالك إنك أنت بالعصر الحجري. هو إيه معك حق، نحن فقط عنا الفواتير بتجيك من العصر الذهبي. أخونا السائح الخليجي تعال أخي وين مسافر؟ خليك. قال لأنه هلأ شوي ورح نطلق عنا بالبلد خدمة 5G، والعالم قالت أحي أحي إذا منشوف جياية وحدة منهم أحي. ما نحن بسوريا بس نفوت على أي مكان يا جماعة دائما نسأل سؤالين، السؤال الأول وين اتجاه القبلة لحتى نصلي، السؤال الثاني وين اتجاه برج التغطية لحتى نعربش على السقيفة ونعلي. معقول يكون السايح حكى هيك لأنه غيران؟ أول مرة بشوف باقة بتطير طيران. وأشوفوا كيف اتصالات الفيديو عنا بتكون، يعني مكالمات صم وبكم مو هيك، بتقطش الصورة وبتعلق، فجأة بتعلق الصورة وانت مفنجر، بلحظة بتصير مزمبر، لقطة تمك لاوي، لحظة بتصير عيونك زاوي، يعني اللي بيحكي معك بحس انه هو عم يحكي مع معاق.